قالك هذا واحد ديما كيهز شي حاجة من دارهم. واحد النهار شفر ال portable ديال خوه، اتصلوا به من الدار قالوا ليه رد ال portable، هو يقول لهم نتوما اي حاجة تمشي ليكم تلصقوها فيا. قال لك هذا واحد الولد كان تابع واحد البنت وشافوه خوته وحكموا عليه صبغ دارهم بالشيتة ديال السنان. داز من حداه واحد كيموت عليه بالضحك، قال له مالك صاحبي كضحك؟ قال له الدار اللي كتصبغ فيها دابا بالشيتة ديال السنان انا اللي ضربت ليها المرطوب بالمعالقه. قال لك هذا واحد الاستاذ ديال اللغة العربية انتحر. في التحقيق عرفوا ان واحد التلميذ سولو قال لي واش الضمير المتصل جاوبو شي حد ولا باقي تتصل. قال لك هذه واحد الدجاجة انتحرت وكتبت في الوصية ديالها ايوا شبعوا بضامه البنه البشر. قال لك هذا واحد مشى يخطب، ملي سولو بات العروسة فاش خدام قال ليه traiteur. نوض بات البنت لحيحه باش يزوجو، قال مع راسو ضروري هذا شي شخصية مهمة ما خصناش نفلتو. ملي مشاو عند العدو سولو العريس فاش خدام، قال لهم العريس traiteur. نعم سيدي. قالوا العدول اشنا هي هاد الخدمة؟ قال لهم العريس traiteur ملي نعم السي كتعجن الشباكيه وكطيب كندير انا من فوق منها الزنجلان. قال لك هذا واحد كان غادي في الزنقة هو يسمع واحد الراجل كيقول لمرته ماذا ترين في عيني يا فتيحة؟ قالت له أرى الحب يا عزيزي. هو يمشي عند مرته قال لها ماذا ترين في عيني يا نعيمة؟ قالت لي العماش محمد العماش. قال لك هذا واحد الواحد تعرف على واحد البنت في الفيسبوك وقال لها بغيت نشوفك. المهم قرروا يتلاقاو في واحد القهوة. قالت ليها شنو غادي نكون لابسة، وهو قال لها غتلقيني كنشرب عصير الليمون. مني مشى الولد للقهوة ما لقاش الليمون، طلب عصير ال fraise. بعد ما وصلت البنت لقاها خايبة بزاف، ما لقات حتى واحد في يدو العصير الا هو. قربت البنت وسولاتو واش انت هو اللي تعرفت عليه في الفيسبوك؟ قال لها دخلت عليك بالله واش هذا عصير الليمون. قال لك هذا واحد الفار بغى يخطب واحد الفار، وملي مشى عندهم للدار قالت لي يما الا بغيتي نزوجك بنتي خاصك تكتب ليها القادوس بسميتها. قال لك هذا واحد فيه الهضرة والكذوب بزاف، عياو معاه ولادو ما بغى يبعد من الكذوب، اتفقوا يصيفطوه الحج. فاش رجع بقى ساكت، قالوا الحمد لله الوالد عفا عليه الله من كثرة الهضرة والكذوب. سولوه كيف داز الحج الوالد؟ قال لهم ماشي غير ربي حفظنا، الطيارة حبست بينا في السما وزلنا ندفعو. قال لك هذا واحد الفقيه كيعلم الولاد القرآن، جا عطس وقالوا لي رحمك الله. قال لهم مرة أخرى صفقوا عاد قولوا رحمك الله. واحد المرة طاح في البير وبداو كيجبدوه بالحبل، ولكن عطس هما يطلقوا الحبل وطاح وصفقوا وقالوا لي رحمك الله. قال لك هذا واحد الكبش سمع العيد قريب ومشى يشري كتاب كيف تصبح حمارا في 5 أيام من دون معلم. قال لك هذا واحد الجزار بدل الحرفة ولا حلاق. واحد النهار كيحس لواحد ال client وهي تجي حدا واحد المشه برزطاتو بزاف، وهو يحيد ال client ودنو ولاح عليها وقال لها يلا هنينا.